بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وفيه قال حدثنا مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما كان يقول إذا فاتت تركه فقد فاتت السجدة. وبه قال حدثنا مالك إنه بلغ أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن عبد الله بن عمر